السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو ديالي يلقاكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة بإذن الله. اليوم جبت لكم رفيسة، مرحبا بكم معايا. كتجي واحد الرفيسة بريستيج، كتجي رائعة، تحضريها للضياف، تحضريها لوليداتك، تحضريها لأفراد العائلة، ان شاء الله تعجبك. تبعي كل مراحل والمقادير اللي فيها، واللي عمرها ما صدقات ليها الرفيسه غتصدق ليها. راه كتجي زوينة وكتجي رائعة رائعة شكلا ومذاقا. شوفوا الشكل كيف كتجي. الا بغيتيها تجيك بحال هكا تبعي مرحلة بمرحلة وغتجيك حتى نتيا بحال هكا. شوفوا الورقة كيف جات، شوفوا الدجاج كيف محمر، الدجاج كيبان طيب مزيان. شوفوا الدجاج اللوين اللي واخد، وهذا العود حيدوه حيت هذا اللي تهرست لكم الدجاج كاليو بيه. غندخلو في المقادير. هنا نخرقوه معلقه، المساخن وراس الحانوت او راس الحانوت، كل واحد يسميها كيف بغا. البزار ما تكتروش منه، بزار الا كان حار حتى الاخر وبنادم او الذوقي. معلقه مع عمراش، سكينجبير كتري منه حيت السر ديال الرفيسه هو سكينجبير. جوج ديال المعالق، وتذوقي من بعد وعاد تشوفي الا خصاتك شي حاجة زيديها. القزبر حبوب مطحون، هذا اختياري، اللي بغى يديرو يديرو، اللي ما بغاش يديرو ما يديروش. الملحة قيس عينكم نتوما عارفين شحال تتبغيو ديال الملحة. دويمه، تومة، 3 البيتات كبار حكيهم. كاس ديال الماء فيه واحد شوية ديال الزعفران حر، الى كان عندك هي ديك، ما كانش عندك بلاش. حركي الكل وديري السمن، السمن ضروري في الرفيسه. الرفيسه بلا سمن ما يمكنش، حيت قد ما بغيتي البنه تجيك زوينة قد ما زيدي فيها، زيدي انقيها بالتوابل. صافي ورقدي الدجاج ديالك. وافضل من الافضل ترقديه بحال هكا وتخليه، ديريه في الليل وتخليه حتى الغد، غيجيك يا سلام، يشرب العطريه ويتقاد. رقدي كلشي يعني، دهني من كل جوانب. دخلي ليه العطريه في الجناب ديالو وهرسي ليه حتى الكتاف، جمعي ليه هذا الركابي، ربطي ليه رجيلاتو. هاد الخيط راه صحيح، هذا اللي كيجي في الفورس، اللي كيشري الخيشه ديال الفورس، حيدي الخويط وطرفيه، راه مهم هذا تحتاجيه بحال هكا في الدجاج. هرسي ليها الضلوع وركي عليهم مزيان بحال هكا يتفلعص. مهمة هاد العملية باش ما يتفرقعش لك الدجاج. صافي وجمعي ليها رجيلاتو، جمعي ليه رجيلاتو. خدي داك الخويط وحزميه حتى للنهاية وعاد نحيدوه. عقدي شوية ربيع حتى هو حتى تلوحيه في الطنجره. البصله 3 البصلات هكاك، وحطي فوق منهم الدجاج اللي مرقد حتى هو، خاص تجمعي ليه رجليه كلهم نفس العملية. صافي وخليهم يتقلاو. لوحي هاد الربيطه ديال الربيع وهاد لاصوص اللي بقى زيديه مع الدجاج. دوزي كويس ديال الماء تما باش تحيدي كاع ديك العطريه اللي نتيا رقدتي فيها الدجاج، وخليه يتقلى شوية شوية. قلبية اللي غتقلبيه غيتحمر من هاد، يبدا يتقلى يتحمر من هاد الجهة ومن هاد الجهة. هو كما كتشوفوا راه كيتقلى. ديري الفرشيط باش ما يخسرش لك الدجاج بهاد الطريقة. واحد شوية تاع الحلبة، حيت الحلبة والعدس غادي يطيبوا بوحدهم، ولكن هذه غير باش تبنن. الرفيسه خاص ديري ليها تواها. كيقول لك لا ما ديريش الرفيسه، ديرش فيها الحلبة، ما ديرش فيها العدس، ما ديرش، ولكن الرفيسه هي الحلبة، هي العدس، هي السمن، هي المساخن. روي بالماء طيب. الدجاج ما تغطيش عليه بالماء تيولي مية، خليه النص ديال الدجاجة باش حيت ما يبقاش تكثري عليه الماء بزاف يولي مية حتى الاخر. في الاخر ملي تحيدي الدجاج عاد زيدي قادي لاصوص، ديري الكافي لحد لهنا. النص ديال الدجاجة تغطي الصدر شوية، راه غتبقاي مرة مرة تقلبيه، قلبية على الاولى، تقلبيه على، خليه هكا على ظهرو يطيب على ظهرو، دورية على صدرو. زيت العود والزيت العادية، كاس نص عود ونص عادي، حتى تروي حتى تيشرب الدجاج العطريه ديالو. غطيه وخليه يرتاح. هنا غادي تصاوبي البصله. خدي 1 الكيلو ديال البصله، هادي غديري البصله معسله، غديري واحد العويد ديال القرفه، هادي ما غتجيش حلوة غتجي مالحة، واحد الطويمه، واحد رويصه معلقه ديال السمن، نص كاس ديال الزيت، رشيشه ديال البزار، شوية الخرقوم وسكينجبير. تعطريها حتى هي باش تجي بنينه. صافي وتحطيها فوق النار، ديري واحد رشيشه الملحة، نقصي عليها النار تكون مهيله باش ما تحرقش وتكون هكا مشنفه. سدي الكوكوط، ديري الصفاره وخلي العافية مهيله باش ما تحرقش لك البصله. ولا كانت الكوكوط ثقيلة جهدي شوي، الا كانت خفيفة ردي معاها البال. خلينا البصله، خدي واحد الكاسرونه ديري فيها شوية اللوز، هادشي للتزيين حتى تطلع فيه الغليه، ومن يطلع فيه الغليه حيديه. خدي البيض ديال السمان، هذا كتزيين، كل واحد يدير اللي تيحب. ديري رشيشه الملح اولا ديري الملح، مهمة باش ما يخسرش لك البيض. طيحيش بالزربه باش ما يتهرش، بشوية بشوية حطي بالوحيده بالوحيده ولا بالجوج، ولكن بطريقة زوينة غير بشوية. الماء يلا بدا يدفى، خليهم يتسلقوا. اللوز ها هو والبيض ها هو، صافي هذا غيتفسخ. شوفوا الدجاج ها هو طاب. كيف ما كتشوفوا، ملي كتشوفوه هنا المفاصل ديالو تعرات عرفوه راه طاب. كتحطي فيه القديب كيهبط. شوف طاب الدجاج، صافي غادي تحيدي الدجاج. بهاد الطريقة ساهله ديال الطبسيل اللي تتخاف الدجاج يخسر ليها، دير هاد العملية كتجي ساهله، ما يخسرش لك الدجاج وما تخافيش منه. خليه يتسقطر. يهبط منه لاصوص، حطيه في اللاطه اللي غادا تحمريه، اللي تحمريه فيها نيشان مباشرة بلا ما تبقاي تحولي فيه كل مرة تهزي. نفس العملية، داك الربيطه الربيعه راه غتحيديها. شو الطريقة ساهله بالتفصيل. تخافوا ما والو. وعاد تقادو لاصوص، خليه يبرد الدجاج شوية وعاد يتدهن. حيدي هذيك الربيطه، حيدي هذيك اللاطه، الماء يكون طيب، ضروري يكون الماء طيب اللي غادي تقادي فيه الطنجره، اللي تقادي بيه لاصوص. زيدي واحد رشيشه البزار، ذوقي وقادي. خاصو البزار، خاصو سكينجبير، خاصو شوية القرقوم، شنو خاص. المهم نتيا عينك ميزانك وذوقي شوية. دابا السمن، البزار، السمن، الخرقوم، خليها تطلع فيه الغليه. شوفوا هنا الخلطة اللي غادي ندهنو بها الدجاج، شوية الحرور، شوية السمن، هانتوما.